نرحب بيك ضيفتنا خبيرة الاتيكيت والبروتوكول عزيزة بوسن. وبيك يعيشك ومرحبا بكم انتم الكل. دونك البارح جوستومون حكينا على الفكره لا بروميير امبرسيون، الفكره الاولى، والا شنو هي الفكره اللي ناخذوها من الانسان اول ما نشوفوه باش العباد ما يقعدوش في كونفلي. فما عباد يقول لك شبيني كان انا يغزروا لي الغزره هذيك، ولا شبيهم كان انا يحكموا عليا، اور كو هي عالم اخر في الكود فيستيمونتير في السلوك. وحكينا انه باش في اول لا بروميير امبرسيون انه الكود فيستيمونتير لابستك شنو هي تنجم تظهر لي تصرفاتك وسلوكك. وصلنا للكوميونيكاسيون، النقاش والماكله كما قلت. فما دي ديني وانا دي ميتينغ وانا دي ريونيون دو ترافاي اللي يصيروا على الطاوله، والا قبل حتى في عادتنا احنا العائلات كي تعرفوا على بعضهم يستدعوا بعضهم وياكلوا مع بعضهم. اونتر اوتر لي رومارك تجي من القعدات هذوما من موائد الدعوات. دونك نوصلوا ل في على الكوميونيكاسيون. الكوميونيكاسيون هي سان ار. Ou le module de la communication, l'étiquette, c'est un module à part qui prend plus que 4-5 jours vraiment intensif باش واحد يتعلم به. الكوميونيكاسيون ماهيش حاجه إني، بلوتو حاجه فما شكون عنده بيان سور لابيليتي انه يتكلم بالكدا ويعرف كيفاش يستعمل لو ستيل دو مو ويعرف كيفاش يحكي وكيفاش اللباقه فوالا. اما هي راهو كيما حنا نقولوا الممارسه تجيب. معناها واحد كيف يقعد يحاول انه ديما اوليو دو فورمولي. احنا عندنا كلمه تحفونا على الاخر بالتونسي يقول لك حرك فمك، حرك لسانك 7 مرات قبل ما تقول الكلمه. شنو هي ان فيت سي لو طون دو لا ريفليكسيون. انا قبل ما نحكي مع العبد لازمني جو برون اون كونت برشا حاجات اللي هما في الكوميونيكاسيون. اولا لو ريسبي نتاع العبد هذاك. ثانيا لومباتي، معناها انا جو مو مي ا تا بلاس، نحس بيك، معناها نحس بيك. ونشوف الكلمه اللي باش نخرجها تويكا اسكو باش تاثر فيك دون فاسون بوزيتيف والا باش تاثر عليك دون فاسون نيجاتيف، ولا نقرا لك حسابك معناها. فوالا نقرا لك حسابك. وحاجه اخرى اللي هي توا لي كوتش دو ديفلوبمون، باش نبني على اللي تقال وكل شيء. لي كوتش اون ديفلوبمون بيرسونيل شنو يقول لك؟ يقول لك سويي بوزيتيف في الفورمولاسيون اي لا ريفورمولاسيون دي فراز نتاعكم. معناها شنو هي ليتيكيت كي يبداو زوز من الناس كيف انا وياك قاعدين، هي سي اون تروازيام بيرسون، مش باريير راهو بلوتو سي ان فيلتر. سي ان فيلتر بوزيتيف اللي يخليني انا في عوض ما نقول لك الكلام دون فاسون هكاك. ما عباد يقول لك اسمع سامحني انا جو سوي سبونتاني، وباش نقول لك اللي يحب ويجرحك والا سامحني مع كل احتراماتي. اما مي سي دي فورمولاسيون فريمون توكسيك. اي فما شكون اللي يحب باغ اكزومبل يسبك يقول لك اسمع جو سوي سبونتاني، يقول لك اسمع ما نقصد جو سوي سبونتاني. ماك تعرفني انا اللي في لساني على قلبي ولا كيفاه. معناها حلو هو الانسان يكون سبونتاني ويكون اللي في قلبه على لسانه، ولكن افيك ان دوزاج في حاجات لا حلوه. في البوان هذا سامحني ايمان كان نخرج شويه على الموضوع. مي ليتيكيت راهي ماهيش تكلف. سي با اجير افيك دي غون لي، اما تتصرف بطريقه لبقه، بطريقه مهذبه، باش العبد الاخر كيف يغزر لك يقول يا الى ليسي اون بون امبرسيون عليا. هي الغلط اللي ما لازمنيش نعملوها في الكوميونيكاسيون، اللي ما لازمنيش نعملوها. ديجا لازمك تاخذ لو طون نتاع السيلونس، على خاطر كيما الميوزيك الكلام لازم يكون نتكلم ونسكت شويه ومن بعد نتكلم ومن بعد نبني على كلامي وكل شيء. معناها تحكي كيما البلان في الميوزيك اللي يفي ان كونتراست، يعطي نغمه اخرى، يعطي نغمه اخرى المقطع اللي باش يجي. وهو لو سيلونس راهو العباد يقول لك ليه هذيك ما عندهاش ما تتكلم تقعد ساكته. نو سي كيف ما السيستم نيرفو ياخذ لو طون دو لاتونس باش يرياجي. كيف لازمنا احنا ناخذوا وقتنا باش نعرفوا شنو اللي نقولوا، نعرفوا شنو اللي نتكلموا وكل شيء. اسكو زاد السيلونس تدخل في باب ليكوت اكتيف، معناها اللي يعرف حاجه خاطر ساعات تبدا تحكي العبد في حكايه هذايا يصير. معناها انا قاعده نقرب لكم الصوره، فما اللي تبدا تحكي له هو يبدا ياكل في حاجه، فما تبدا تحكي له هو لا هكا لو ريغار، فما شكون يخليك ويمشي، فما اللي تبدا تحكي له ما يغزر لك. شوف فما اللي كي تحكي له يبدا يغزر لك ويقول لك تحس بيه
معناها الي امباتيك معاك. بربي شو نقولوا للناس؟ فما ناس تقول لك هذيك صنعتي انا، ما نجمش واحد يحكي لي نغزر له في عيني. بربي هذوما صلحوا لي الكل في الاتيكيت، خاطر كل يوم نلقاهم تبدا تحكي وهو يبدا يعمل هكا. برك هذيك طبيعتي. هو ربي خلق لنا خلق لنا زوز وذني وفوق. معناها باش نسمع بالكدا ومن بعد جو ريبون دون فاسون اديكوات. اللي انت جبت انا وياك معناها انا جو تو مونتر دو لانتيري، نغزر لك لو كونتاكت فيزوال، نسمعك باش نعرفك انت شنو، اي جو ريبون اون فونكسيون دو تي دير، مش دو سكو انا باش نحكي لك حكايه اخرى ونستنى فيك باش تسكت. نو، اما احنا قاعدين دون ان ايشانج ما بينات بعضنا. حاجه اخرى كي تري امبورطونت سي لا جيستويل نتاع اليدين. احنا لي ميديتيرانيان فوالا لي ميديتيرانيان جينيرالمون نحكيو ياسر بيدينا فما شكون اي سون تري اغريسيف. ساعات تجي تحكي معاه يعمل لك هكا ولا يبدا هكا يستنى فيك وقتاش باش تكمل، ولا يجيك يبدا يعمل لك هكا في وجهك. نو فو با فير سا. كيفك عزيزه يرعش فيك. لي سي فري فما برشا عباد يحكيو معاك هكاك، ولا تعرف يقول لك دق عليها يخلع على كتفك معناها، ولا يضربك على كتفك كاريمون. معناها سي تري اغريسيف. لازمك انت تكون دون لوفيرتور. هذوما اسمهم راحه اليد. لازم تكون محلوله راحه باش نعطيك انا الراحه بانك تحكي معايا. وحاجه اخرى كي تري امبورطونت يفو جامي ميتر، سامحني ايمان، اما ما تشدش حتى شيء في يديك، خاطر كيف نحكيو احنا مع بعضنا سان ايشانج ما بينيش انا وياك في كل شيء. سامحني معناتها والله لي والله السميح والله السميح توا قاعده نتعلم انا. سي لو بروميير اكزرسيس هذا. خاطر كيف باش تحكي انت باش تحكي ببدنك الكل، باش تحكي باش تخرج الانرجي نتاعك الكلها، باش تحكي افيك كيف احنا نقولوا راحه ما بيناتك انت والعبد هذاك، باش تصير اون سيغتين كونيكسيون ميم سي هي مش موجوده، اما معناها كيف احنا نقولوا كيف ما في الهواء، معناها تولي حاجه اون امبيونس كيما لا بوسيير نتاع نسمعوا مليح ليكوت اكتيف. فما تكنيك زاده في الكوميونيكاسيون، ولو انه الوقت معناها داهمنا، لكن جيمري بيان غدوه نكملوا نحكيو في التكنيك دو كوميونيكاسيون، سورتو وقت اللي نبداو على الطاوله باش نكملوا نخدموا الشابيتر هذايا نتاع لي بروميير امبرسيون. نشكرك برشا برشا عزيزه بوسن، ميرسي على اليوم ليكزرسيس الاولاني. ولو انه ساعات صعيب تطبيق وتبدا تحكي ويجيك تليفون ولا هذا باش نسالك عليها بربي كي يجيك تليفون باش ما نحرجوش اللي معانا نخرج. فما شكون ما يحبكش تخرج معايا يقول لك اقعد احكي بحثي. دونك باش نرجع معك عزيزه بوسن، مواصلين معاكم بعد شويه باش تعديوا للشيف ايمن البغامي. ايش قولك يا منى في دروس اليوم؟